مرحبا أصدقائي. جميع الحيوانات البرية تعتبر خطيرة حتى ولو كانت صغيرة جدا، فهي في كل الأحوال تمتلك أسلحة فتاكة. هذه الحيوانات تصبح أسوأ بكثير عندما تغضب، فمن الممكن أن تصبح أسرع وأقوى مما كنا نتخيل. واليوم في هذا المقطع سنرى ماذا سيحدث عندما تغضب الحيوانات البرية العملاقة. قبل أن نبدأ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو إن كنتم تحبون هذه النوعية من الفيديوهات. هيا بنا. الفيلة هي أكبر الحيوانات الموجودة على الأرض، فقد يصل طولها في بعض الأحيان إلى 3 أمتار، ويصل وزنها إلى 7 أطنان للفيل الواحد. الفيلة هي حقا تعتبر حيوانات لطيفة، لكن إذا غضبت فستبدأ في الخراب على الفور، وستصبح عنيفة بشكل كبير. يبدو أنها غضبت في هذا المقطع، حيث كانت هناك مجموعة من الفيلة تستحم في مياه البحر في الدنمارك بعد عرض في السيرك، لكن يبدو أنهم غضبوا جدا لأن هناك العديد من الناس حولهم. هذا ما حدث بعدها، حمدا لله ألا أحد كان في السيارة. وهنا مقطع آخر يظهر فيه فيل غاضب وهو يدمر دراجة نارية، بعدها يذهب لسيارة أخرى حتى يدمرها بأنيابه الكبيرة. يبدو أنها لم تعد صالحة للعمل بسبب غضب هذا الفيل. مقطع آخر لفيل آخر يهاجم سيارة كانت على الطريق، والعجيب أنه لم يتدخل أحد في شأن هذا الفيل حتى يغضب لهذه الدرجة، فهو قد هاجم السيارة بدون رحمة. يبدو أن الفيلة تكره السيارات. هنا أيضا يهاجم الفيل جاموسا كان قد اقترب منه بالخطأ، وبطبيعة الحال لا أحد يستطيع الوقوف بوجه الفيل عندما يغضب، فقد دفع هذا الجاموس حياته لأنه اقترب منه. وفي مقطع آخر هاجم أحد الفيلة سيارة سياحية وحاول ضربها عدة مرات، لكنهم كانوا فعلا محظوظين لأنهم استطاعوا الهرب بسرعة من العملاق الغاضب. كان من السهل جدا عليه قلب سيارتهم بالكامل لو أمسكهم، وحينها ستكون الأمور أكثر خطورة. هنا أيضا اجتمعت الحيوانات العملاقة معا، وهي الفيلة ووحيد القرن أكبر المخلوقات على هذا الكوكب. لكن الفيل قرر عدم الدخول في القتال مع وحيد القرن لأنه بكل بساطة أحب أن يظهر تفوقه، حيث قام برفع غصن كبير عن الأرض ووضعه على جبهته، وهذا التصرف جعل وحيد القرن ينصرف فورا. دعونا الآن نتحدث عن فرس النهر، وهو ثاني أكبر حيوان بعد الفيل. يصل وزنه في الغالب إلى 4 أطنان، ويعتبر من أخطر الحيوانات التي تسكن أفريقيا. تمتلك سمعة سيئة في عالم الحيوان بسبب هجمتها المخيفة والمميتة، والأكثر من هذا أنها حيوانات عدائية جدا. فلو كنت تعبر الطريق بسيارتك فلا تتفاجأ بأن يهاجمك فرس نهر من دون أن تفعل أي شيء. في هذا المقطع لاحظ السائق أن هناك فرس نهر على الطريق، وفي الحقيقة لم يفعل السائق أي شيء، بل توقف قليلا حتى يلتقط بعض الصور لهذا الحيوان. لكن الذي لم يكن في الحسبان هو أن فرس النهر قد هجم عليه بثوان معدودة، وقام بضرب السيارة ضربة قوية للغاية. هنا أيضا مقطع آخر لفرس نهر يضرب سيارة سائح كان يتجول في إحدى الغابات، وبالفعل قد استطاع فرس النهر ضرب السيارة بسرعة كبيرة جدا، ولحسن الحظ أن السائح قد استطاع الهروب. ارتكبت هذه اللبوة خطأ فادحا عندما قررت الاقتراب من فرس نهر نائم، لأنه بمجرد أن استيقظ استطاع الإمساك باللبوة من رأسها وعلمها درسا قاسيا. دعونا نشاهد المقطع الأفضل في قائمتنا، وهو لوحيد القرن العملاق الغاضب الذي هاجم إحدى السيارات التي كانت قريبة منه، ولو وقفت السيارة هذه لدقائق أخرى لكان قد حطمها بالكامل بقرونه القوية جدا.
هنا أيضا يظهر وحيد القرن أمام سيارة كان بها بعض الأشخاص، لكن ما حدث هو أنهم كانوا يضايقونه ويقومون بإطلاق النار، وهذا ما جعله يغضب جدا، وحينها بدأ بالهجوم عليهم. أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات حتى تتوصلوا بكل ما هو جديد يوميا. إلى اللقاء.